غمض عينك وما اريدك تباوع، لان محبسك هسه بقد ما ضايع. غمض غمض عينك وما اريدك تباوع، لان محبسك هسه بقد ما ضايع. ما شايف ضحكتي من كنت وياك؟ شلون تشوف زينب تبكي بالشارع؟ اول مرة زينب تنضرب يا حسين كنت يمك، شلون التربة بالجامع مفتوحة الخرابة والضعن مربوط، ولازم يسكت وما يصرخ الواقع. المفروض استراحة تصير للجلاد، مو من التعب وياهم ينازع. من واحد الواحد تربة المسجون، ما ندري على يا صوت الجلد طابع، وسجاد الصلاة كل من بوقته يطيح. بالطف ما تلحق زينب توادع، الأمان نشوفه بس يا مخوذة العباس معذور تقول له.